هذيك اللي غيخدم animateur نعطيو واحد الفكرة شنو كيفاش غيدوز نهارو في chantier بصفتو animateur HSE. اول حاجه، l'HSE في الصباح قبل ما يبدا الخدمة كيحاول يدير ديك الخطوة الاولى اللي هي planification، planifier. كيفاش غيدير ال planification؟ خصو يحط واحد ال plan للخدمه. شنو هذا ال plan؟ plan de sécurité، ماشي بمعنى انه غادي يدوي مع ال chef d'équipe، غيعرف انه الخدمة اللي عنده، les équipements اللي يبغي يخدم بهم، اللي يحتاجهم الخدامه. alors مثلا غيقول لي انا عندي خدمة في العلو، travail en hauteur، عندي travail en hauteur، عندنا travail en hauteur غادي يكون chute des personnes، chute des objets، et cetera. متفقين؟ alors هنا احنا عرفنا la tâche اللي هي source potentielle اللي هي danger، le risque اللي lié معاها هو chute، وكاينين بزاف، انا باش ما نطولوش. وكتعطيهم plan de sécurité ولا plan de prévention، سميه اللي بغيتي. بمعنى كتقول لهم بغيت تخدموا في العلو، اول حاجة خاصنا ندير la zone de travail، نحدوا منطقة العمل باش ما يدوز حتى شي واحد طاح عليه شي حاجه. كت engager des personnes formées et qualifiées، مدرب ومؤهل. كتقول لي عاوتاني خاصو يلبس les EPI appropriés، مثلا harnais، casque avec jugulaire، et cetera. المهم كتحط خطه اللي خصها دار يخدم بامان، وكتحط les ressources. هادشي كيدار في واحد اللعيبة اللي سميتها SP. هادشي كيتحط في ال SP، هادشي اللي قلت كيتحط في ال SP، وهذا هو ال planification عند l'animateur ولا l'animatrice HSE. تا imaginez معايا كيفاش كيدوز النهار. متفقين؟ كتشوف هذوك les EPI ولا هذوك الوسائل الحماية الفردية واش conformes، كتقلبهم، ال harnais واش مزيانه، كتضرب دويره في المكازا. هذاك الشيء اللي قلتي في les SP كت sensibiliser الناس به وكتعطيهم يسينيو عليها. ما تتسينيش انت، كتسيني انت وال chef d'équipe في بلاصتك. كتشوف les permis اللي غتحتاج، les permis nécessaires. مثلا ضروري غتحتاج كما قلنا في العلو permis travail hauteur، عرفت، تشوف واش كاين hot work ولا اش كاين. من بعد عاوتاني كتشوف، متفقين، كما قلنا في الاول كتشيكي les engins اللي غيخدموا ولا كتشيكي l'échafaudage، يعني les équipements de protection collective. وهنا كتبدا الخدمه، ملي كت sensibiliser وكيسينيو الناس كيبداو يخدموا. هذاك الشيء قلتي planification باقي فيها، دابا غنمشيو نبداو exécuter، طبق داكشي اللي قلتي طبق. وكتجي المرحلة الثالثة اللي هي check، contrôle. كت contrôler، كت suivi. هاد ال contrôle اللي كت contrôler راه en même temps كتجمع plan des actions des anomalies اللي هو ال acte. يعني انت كت contrôler، كتشوف ال système واش غادي مزيان، واش داكشي اللي قلتي كيطبق، en même temps الا كان شي anomalie ولا شي غلط ولا شي erreur.